أعزب حلمت إني سيارتي تم تصليحها شكليا بأدق تفاصيلها، وحتى اللون تم تجديده. حياتك يا علي السيارة هي عجلة الحياة، أحداث الحياة يا علي. فيبدو إن حياتك يا علي في الفترة اللي جاية هتتغير كتير حاجات فيها للأحسن طبعا. لأن السيارة يعني كل حاجة في حياتك، التصرفات، العلاقات، الشغل، الحياة بوجه عام، في تغيرات للأفضل كتير في حياتك بإذن الله تعالى. فأبشر، الرؤية دي تبشر بالخير الحقيقة.